هلو، اليوم عزمت مرت اخوي حبيبة قلبي. بنية تقول المرت اخوها حبيبة قلبي، لا هاي ما صايرة، كذابات كذابات، وحدة تموت من اللخ. انا ادري وحدة تكره اللخ. خلينا نشوف. خبزت بويا هاي المنعاز مقام قريش، ايش دعوة هالقد خبز؟ هذا الريوق. اويلي يابه اويلي يابه، ولك عشيرتنا، هاي عشيرتنا كلها اذا اعزمها على هذا الريوق ما يكملوا، ما مستحيل. هذا الخبز شنو هاي؟ سويت غدا ولك هاي شنو هاي؟ شو مسوي بالدجاجة؟ حاطت لها راس بعد دجاجة. والله حركة حلوة انه عباك قاعدة بمسبح. سويت دجاج، شو ذاك الدجاج؟ سويت سمك والدجاج، سويت دولمة بابا والسمك والدجاج، ايش دعوة؟ شنو هذا التبذير؟ وسويت بيتزا، وسويت خلية نحل، وسويت صاج. خلينا نشوف بس نظل نشوف. وسويت عرنوس سم وطواعين. بويا بويا ولك هاي المنعازمة يا بويا يا بويا. اليهود استحوا من رب العالمين يطلبون هيك مائدة، وحق لا اله الا الله. شنو هاي؟ جبوسة، حلويات. باوع باوع انت بس شوف وتحسر. بويا لك ها كل ذن اكلتوهن، كل ذن اكلتوهن. باعوا ولك يمه يمه والكعبة راح تسودني. بويا كل هاي كل هاي ما انتو مرت اخوك. يا بوي راسي قام يوجعني. شنو ذن الاكلات؟ اول مرة اشوفهن. لا هاي شايفها، شو اسمها؟ والكعبة نسيت، والكعبة نسيتها. لحمة بعجين، لحمة بعجين. بويا باع السفر، باع السفر. بابا انت متأكدة؟ متأكدة عازمة مرت اخوك؟ والله منخر عليك.